والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم، شو الاخبار يا اخوان؟ طبعا رجعنا لكم على القناة بعد فترة طويلة طويلة طويلة. طبعا المهم يا اخوان، اليوم بتجايبني لكم glitch خفيف لطيف حلو زيكم. تمام تمام، كل اللي عليكم تفوتوا هاي الفوق، تمام، تحطوا لي هذا الكود 415 4153 6 7 8 6 6 8 3 3، وبعدين بتلاقوا هذا ال map. حلو، هذا ال map فوتوا حطوا عليه قلب زي ما انتم شايفين، حطوا تحديد، حطوا لعب. حلو حلو تمام. هسا بدنا نفوت على ال map على السريع. زي ما انتم شايفين يا اخوان، هذا ال map الحلو فيه no delay، بدكم تضلكم تلعبوا فيه، العبوا فيه للصبح. هاي شوفوا، بدي العب اوريكم انه no delay. شوفوا ال edit، بمزح. المهم شوف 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 الحركات والفن هذا، لانه ما في delay يا اخوان، ما في delay. المهم فكونا من هذا الاشي يا اخوان. عشان تكونوا عارفين، هذا ال map اذا صار في عليه تفاعل خصوصي هذا ال map حلو، راح اعمل عليه راح اعمل جوائز V-Bucks. حلو ولا مش حلو؟ حلو. يعني زي ما انتم شايفين في معنا فوق 35000 بنوزعهم، فيش عندي مشكلة. كود ال item shop لا تنسوه، شيش. تمام، حطوا لي هذا الكود زي ما انتم شايفين، هذا الكود 6 6 8 5 02 6 0 7 2 8 3. تمام، هي هذا الكود الظاهر امامكم، حطوه، راح احطه كمان بالوصف. كمان بتقدروا تنسخوه من الوصف، انتم حرين. حطوا، خلي اللعبة خاصة، حطوا لعب. بنفوت على ال map يا حلوين يا امامير يا احلى ناس في العالم. تمام يا اخوان، نيجي على هاي المنطقة. تمام، في هون زر، كيف بدنا نطلعه؟ بنرقص، نرقص هي رقصة، ايوه ولعت مع ال skin، مش مهم، نكسر هذا الزر قدامنا. طبعا يا اخوان شايفين هون، هون بدنا نستنى 900 ثانية زي ما انتم شايفين. بعد ما نستنى بنيجي بنحط اللي هو هذول الارقام، 3 4 بعدين 2 بعدين 1. حلو، بعدين بنكبس على الزر اللي على اليمين. طبعا النت عندنا كثير خرافي، ما عليكم من هذا الاشي. نسرع لكم الفيديو شوي، نسرع الحركة، نسرع العالم. امشوا معاي زي ما انتم شايفين، امشوا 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 يا اخوان. طبعا هذا ال glitch عيدوا 50 70 80 مرة بضلوا يزبط معك. حلو حلو، تجوا لي هذا المنطقة، اكبسوا لي هيك، اوب تجي لك XP. نكمل مشي يا اخوان، بنرجع بنمشي بنمشي، بنضلنا نمشي كمان بنضل نمشي. المهم بنضلنا ماشيين، بعدين بنيجي بنشوف هاي، شايفين هاي، هاي مش عارف شو اسمها تاعت المكيفات، تكبسوا عليها بيعطيك كمان XP. بنرجع بنمشي كمان مرة، اليوم راح نضلنا نمشي هاي السنة، ما بهم. المهم يا اخوان بنضلنا نمشي ونمشي ونمشي كمان نمشي، بنروح بنلاقي هذا المرحاض اكرمكم الله، بنكبس عليه وبعطينا كمان XP. نرجع بنمشي كمان مرة، بنضلنا رايحين لهذا هذا الاتجاه، تكبسوا لي في هون زر، تكبسوا لي عليه، تاخذوا كمان. عيشوا عيشوا، انا لو في من اثنين في البلد ما يعني بتخرب الدنيا. المهم بتيجوا هون تكبسوا لي هذا الزر كمان. بعد ما تكبسوا لي هذا الزر قولوا لي وين نروح، بعرفش انا وين نروح، بمزح معكم. بنكمل مشي، بنروح تحت، في هون درج بنروح تحته، بنكبس R، بناخذ هذا السلاح الحلو زيكم. بضلكم تطخوا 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 وقت قد ما بدكم، بضلكم تطخوا لبكرة الصبح، بضل يعطيكم XP، انتم حرين. المهم في هذا الزر الحلو. طبعا يا اخوان قبل نهاية المقطع لا تنسوا ال like والاشتراك وزر تفعيل الجرس، ويلا ومع السلامة، peace.